السلام عليكم خوتي، التفاعل ديالكم كيشجعنا. نتمناو ديروا abonner، commentaire، j'aime، partage، اي حاجة جات من عندكم مرحبا بها وشكرا. نبداو. يا بو ثلاثة، يا بو ثلاثة. 3-0 معلم. رفدوا لهم داكشي ديال مصر وتونس والجزائر، دقة واحدة في ماتش واحد رفدوه. غير ساعتين ديال النعاس كافييننا. مرحبا شوارع. سلم عليه بالمعكوس، صحاب ليه هو اللي كاين في المراية، هو راه كاين قدام. مرحبا شوارع. تيضحك هذا راه باش فاق مور ساعتين، انا فطر بشي حاجة وقيلا بشي هذيك داكشي علاش. كلشي الجزائر داير راسو كيفك زعما جاي يفك، وراه باغيها في الامارات يخسروا كأس العرب. يعني لا يهمني ابن فلان ولا ابن تيرتان. طبعا الكلام ده مش ليك انت. يعني لا يهمني ابن فلان ولا ابن تيرتان. كيدق على كلشي والمغرب مغاربة تبارك الله. ال finale دابا وصلوا لي اليوم، لقيتيني مسالي ما كاين ما يدار. حيد الصمطة بشوية عليه ومسالي ما عنده ما يدار، لقى داك الكلب دراه. هو انا كيحيدها بشوية. سعودي تعصب بعد الإقصاء ضد الأردن. الشامة إلى نهائي البطولة العربية، النشامة إلى نهائي كأس العرب. هنا الأردن، هنا المجد والتاريخ والعلياء والظفر رفاق منذ الشامة. شفتها قبيلة في التلفازه وقلت راه ما يمكنش تكون طلعت مع داز الدغيا ودابا طلعت هنايا. هي هنايا دي تبان مزيان. ما عندك ما تقول في هادي، صافي. ضامن ضامن الفوز على المغرب، اماراتي يستفز المغاربة. الفوز على المغرب. المغرب مشروب فنجان. مشروب فنجان المغرب. السلام عليكم. وعليكم السلام. شحال كتسالونا؟ شكون انت؟ شحال كتسالونا؟ راق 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 حسب رزق. قال لي كنسوا فنجان شاي. ما هو الشاي؟ تخيل تكون بوليسي وتطيح في هذا الموقف. البوليسي قال لي ايه يا امي، طاح في نهار. هو هادشي ماشي يضحكش ولكن راه موقف خايب. الناس يدير براسو زعما راه فاهم. المغرب غادي وساكش. شتك بحال الملك سلمان كضربه في اللحم. ها؟ راه ما كنضحكش معاك، انا ضربتي 7 طروفه، بقى 1 2 3. شتك بحال انا مطيب لك وبالك انا كناكل في الخبز وكنت كتنغزها بالفورشيط. ملقا ابو انا. بارك له طرف ديال اللحم واحد اخر دابا وصلوا لل finale. الله يطلق سراح الياس المالكي. في الياس اجانب ما عارفينش هادشي راه عادي عندنا. Astea sunt gringile astea și. Astea mamă. E normal, mă. شويه الواحد. E normal. Ai filmat după aia? Da. Băi, ești jos mă. A fost la limit. A și وهادشي ماشي عادي الصراحه، وكاين هما مولفين دابا تما هكاك، اما كاين الماط شي طير. قبل المباراة شوفوا توقعاته للسعودية والأردن والإمارات والمغرب. كم تتوقع تفوز؟ راح تاخذ اربعه. أربعة؟ اسكت اسكت. ما خصهمش دابا يبقاو يهضروا كاع، راه سالاو معاهم كاملين. دابا ال finale مع سلامي مغربي مدرب ما ديالنا الكاس ان شاء الله. لاعبي المنتخب الاماراتي. Essa menina cuse que cure carau. Uau, dice me requites. Bum chak chak bum chak chak bum chak chak bum chak chak bum chak chak. عندهم منتخب كله مزور، كلهم مجنسين. ونساليو الفيديو هنايا، وشكرا على التفاعل ديالكم ولا اي حاجه، partage، j'aime، commentaire، اي حاجه. شكرا.